كيفكم يا جماعة؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. الفيديو اليوم لعبة رعب، مو بس هيك، وانا محضر لها لريما مقلب كتير كبير بقلب اللعبة. جهزوا حالكم لهذا المقلب وان شاء الله يزبط. ادعولي ادعولي، خليكم معي لحتى نشوف ريما كيف رح تنقص وترتعب. ريما كله جاهز. شو لعبة الرعب اللي حضرتها؟ مومو. يا واحد اثنين ثلاثة. مرحبا يا حلوين، كيفكم؟ واليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، والفيديو اليوم هو فيديو رعب انا محضر لها اياه لريما، والفيديو نار. فكرة الفيديو لليوم لعبة مومو يلي هي بتتصل وبترعب ومدري شو. يلا حطوا لايكات واشتركوا تحت بالقناة. يلا شو شي جاهز؟ يلا جاهز. okay، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا شوشي start. مومو is here. اي مومو هون، يعني كانت على التليفون صارت هون. okay ماشي، لا تعيطي بالقوس. بسم الله الرحمن الرحيم. بدنا مفتاح، وين ممكن نلاقي مفتاح يا شوشي؟ بالدروج. ما في بالدروج، بالاراضي، تحت الفرشة. ما بتنرفع الفرشة. بسم الله. خزانة. المفتاح. المفتاح. افتح يا سمسم. الو. يا هلا هلا، بدها تطلع لك مومو؟ ما بعرف، الله يستر. هون شو بدنا نلاقي؟ السلك، هذا بدنا نحتاجه شكله. ليه شو هالاشياء؟ في باب مسكر، اكيد هذا لازم نفتحه. ايه بهي بهي. اوه سلك. شاطر روبي. شو صار؟ ما بعرف. اشتغلت الكهرباء؟ 1 3 9 9. في شي باب مع رمز هون. هلا. 1 3 9 9. wow. بسم الله الرحمن الرحيم. من كثر ما انك لعبانه العاب رعب. شفتي؟ اخذ ايدي. بتلاقي الكود بعدين بتدوري على الباب. كانه هاللعبة المومو هي كثير خطيرة. هون في كان في باب صح؟ باب مسكر هون. okay. بسم الله الرحمن الرحيم. بدك تديري بالك انا بتعمل. بسم الله، مومو عم تتصل. ردي عليها، لا لا تردي. I can see you. فشيت عينك كذابة شحاطة. شو؟ طب هي كيف بدها تدق لك هيك؟ ما بعرف. موبايلك عم يرن. افصلي افصلي هلا عم بصور افصلي. بس رقم غريب اللي كان. هلا. شو هيك عم تركضي بسرعة؟ اوه كيف صرت بغير مكان؟ شو هذا؟ ما بعرف. ايه هي هي محل طاقة، بدنا نلاقي علب طاقة شوشي. علب طاقة؟ ايه. علبة طاقة. علبة طاقة؟ هي بطارية مو علبة طاقة. ايه هو بدنا نحطها، بدنا ندور على باقي علب الطاقة. هنيك كان في هي الايد للبطارية. بسم الله. مومو! ليك شو كبيرة؟ ليك؟ شكلها مثل الدجاجة. والله مثل الدجاجة صح؟ روحي هربي. هي ما لها شايفتني. جاية لهون. يا لك بسرعة يا روبي. بسرعة شو؟ شوشي انت شايفة شي؟ لا. مومو عم تدق لك، عم تدق لك. وفي هون علبة، okay تذكر عم تدق لي. Let's play a game. ما بدي. هي راحت هيك. متأكد؟ انت بدك تروحي من هنيك. شوشي انا بلشت ضيع. روحي خط مستقيم، خط مستقيم، خط مستقيم. ليك ليك على اليسار، على هون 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 هون. روحي هيك. ايه بدك تحطيها هنيك. ليه طول بالك لتروح؟ لك روحي من وراها ما بتشوفك. عم يرن تليفوني. حطه صامت بلا ما يأثر على المايك. هلا ردي على اذا دق. هلا هلا من هون من هون على اليسار. ايه ليك هون كان في بطارية. وين؟ لا هنيك كان في بطارية. ليك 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 ليك. ايه صح. شوشي شايفة شي؟ لا. هون في بطارية كمان احفظ. يلا. روحي من وراها. قلت لك لا تروحي هيك من وراها. روحي من وراها. شوشي دلني عنا اول شيء. هاي وحده هون، في وحده هيك ورا الجلاله. okay هون زدت وحده، والثانية وين كانت؟ يا ردي الله. ردي خلينا نخلص مشان الله. عم صور انا هلا. لانه ليش عم يطلع صوت اتصال؟ والله ان شاء الله. استنى لاتخبى دقيقة لرد. ليك عم يرن هون، عم هون وهون. ردي على هاي. accept. شو هالرقم الغريب؟ تسعات. يو شو بسم الله شو هون؟ ريما شو هاد؟ هذا نفسه اللي عم يدق على موبايلي. عم يدق. هي من اصل اللعبة؟ هي مومو. كيف جابت رقم موبايلك؟ لا شوشي ليك شو عم تحرك؟ جابت رقم موبايلك. شوشي جابوا رقم موبايلك. شوشي مستحيل يمرق علي هذا الشيء. مومو هيا مجنونة، شو يمرق ما يمرق؟ الو جاد. نجيبك وانت شو؟ والله وشكيت بالموضوع والله العظيم. وانت عم قول ليش عم تقلي ردي ردي ردي؟ بالعادة والله العظيم وقت اللي بيرن موبايلي بوقت التصوير شوشي ريما حطي صامت ومدري شو وبدنا نعيد التسجيل. والله هيك هلا عم يقول لي ريما ردي وردي. ما كنت عم استوعبي اول ما فهمت اول شيء كيف انه يرن على موبايلي، فجأة اطلع الاقي الواتساب عم يرن على كمبيوتري. بالعادة الواتساب ما بيرن على كمبيوتري، عرفتوا؟ انه انا رابطهم سوا بس ما بيرن. قام هون رن ومومو من هون وهي من هون، قام طلع كثير كثير غريب. زبطت الخطة شوشي، زبطت الخطة. يلا فيكي تكملي اللعبة انت. شو جواد نزل نزله والله بيرعب عن جد. جواد شكرا شكرا على المساعدة، سلم ايديك. وريما بنلتقى بمقالب جديدة. ماشي bye. ما اتفقت انت وياه، هو منين جاب القناع؟ يومين عم ظبطها انا وياه. تضربوا. هدي هدي، طلعي شوي شوي من هون، ليكا هي هنيك. مين قال لك؟ ليكا هنيك، قربي شوي على الباب. بسم الله. طالع صوتها، رجعي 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 رجعي، اجت اجت اجت. قلت لك رجعي اجت. لك انا فكرتها وراي. شوشي لعب لي اياها بس اخر وحده please. يلا شاطر شوشي. عادي شاطر ولا شيء. انت كنت والله هو كان عم يدلي كيف العب. ضل وحده ما؟ ايه. ولا ثنتين؟ وحده. ليكا. هاي هي؟ ايه. متأكدة؟ طول بالك. اوه فتح الاسانسور. ايه شو عمل؟ ايه فوت بالاسانسور، فوت بالاسانسور. oh my God، ايه لحقت. رميتك بالاسانسور. والله العظيم لحقت. شو صار؟ صار يرجعوا لي عيوني. لا تخاف شوشي انا معك، لا تخاف. انا منوز منك انا. كأنه في كود هون. شو هذا الكود؟ نجمة ثلاث نجمات 5 نجمتين، هذا الرمز هذا بنعرفه. فوت على هي. يلا ها في رمز ليكو 6 1 3. طب فوت 6 1 3 5. 6 1 3 5. ايه ولسه هنيك كان 3 نجمات 5 نجمتين. هلا هلا نجمتين ولا 3؟ ايه يعني هون هي 3 نجم، هي 6 1 3، بعدها في 5 لسه في رقمين. وين استنى خليها تروح هلا، خليها هلا هلا اطلع. اسرع من هيك ما في. خبي الضوء. لساتها هون، طول بالك لتروح. هلا هي بتعمل لفه وبتروح لهنيك، okay؟ طب بس تروح لهنيك انا وين بدي اروح؟ خلينا نشوف هداك الباب. ايه هداك الباب الاحمر اللي كان عنده ضوء. ايه استنى لتروح، استنى لتمشي شوية. تلعبي انتي؟ يا بخسر. روح. فوت ارجع. الكمبيوتر اشتغل. ايه 3 9 3 9 3 9. فتح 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 بسرعة، آخر سلم. على الأوضة، على الأوضة، على هي. شافتني يا الله منك. ما شافتك. شافتني. لا يا الله منك شافتني. لا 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 ما شافتك، لا والله لا والله لا والله ما شافتك، لا والله ما شافتك. استنى لتروح كلبة البراري. 2 3 6 1 3 5. ايه 6 1 3 3 9. 6 1 3 3 3 3 9. في 5. صح. ليكو الصندوق هون. شو صار؟ شو هالصوت؟ ما بعرف. وين بدي اتخبى؟ لا لا يا الله انجن حقية بقى، ما بدنا نعيد كل شيء، والله بدي اقتل حالي. بعد 3 ساعات. ركض بسرعة بسرعة لهون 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 لهون. وهلا؟ وهلا شو؟ اهرب؟ وين بدي اهرب؟ اوه وين طلعت؟ شو هذا المكان؟ كثير حلو المكان على فكرة. شو كثير حلو، كثير قديم ومعد وبشع. شو نزلت خربت الدنيا؟ شو هذا المكان؟ يا الهي ما احلاه. 6 6 6 5 6 9 مو؟ 5 6 9. حسجل عندي. شو هذا؟ طلع ايد. بدها تجي لهون. لا في شباك كان جوا، استنى. وين؟ من الجهة اليمينية. لك لجوا. ايه شو هاي الأوضة؟ شو؟ هاي اجت من هذا الباب انا. ماشي شكرا. اطلع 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 ليش هي وينها اصلا الكلبة؟ قاطع قاطع قاطع. وينه؟ ايه شو كمان؟ ما بعرف. كود. 6 5 6 9. يا شو شيء؟ حافظتيهم كلهم. ايوه هذا لف. طبيعي بدنا نلاقي له شيء، بدنا نلاقي له شيء. بعد 4 ساعات من البحث. خلينا نشوف اذا هي بتفتح فيها. والله فتحت. شو هذا؟ شو هذا؟ طلقات كأنه؟ طلقات. ايه شكلنا بدنا نرتكب جريمة. مفتاح؟ وين المفتاح؟ بهي الأوضة؟ ما بعرف. قاطع. انت هو. انت هو. استيد. لا كنت حتوقع تروحنا. ما في شيء. okay. شو الخزانة؟ شو هذا؟ اوه فرد. oh my God، شو في؟ شو هالصوت؟ شو بتنط؟ ايه ماما هدي مشان الله. شو شي ليك تجنن. ستتك. oh my God، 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 oh my God. يا ليك عيونها. ايه ايه بدك تنتحري. ما فيني اتحرك كمان. ليش؟ قوس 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 عليها، قوس على الحبلة، على الحبلة. على الحبلة ولا عليها؟ ما بصير لك على الحبلة، على الحبلة. لا توقف تحت هي. yes واخيرا قضينا على مومو. حبست لمومو. شو شي؟ انتصرنا. yes. ايه عطتنا عطتنا مفتاح. مومو صرت غلط عليها. هذه هي الك وهي الك وهي الك. اي اي روحها. ماتت. يطلع عيونها لسه عم بيطلعوا لتحت. باب؟ والله العظيم مالي عايدتها، والله العظيم مالي عايدتها. هي اخرتها هيك ما بتنعاد. هيك؟ هي اخرتها هيك، بس تروحي بدك تفتحي هذاك الباب تقوم طلعت. كيف طلعت هي من هي الحديدة؟ عندك اياها تشوفي؟ لا ما بدي شكرا. هيك يا جماعة بنكون وصلنا معكم لنهاية هذا الفيديو، حطوا like واشتركوا تحت بالقناة، وان شاء الله بنشوفكم بالفيديو الجاي. bye.